La plupart تاع الوقت نحسو روحنا هاملين وما راناش عارفين من نبداو نسقمو حياتنا. بصح من l'expérience تاعي هاد العوام الاخرين تعلمت باللي ال changement لازم له وقت، courage وبزاف خدمه. راح نخليكم مع الفيديو اللي تشمل ال5 سنوات الاخيره من حياتي باش تفهموا ال processus كامل كيفاش كان. انا في الاول ما كنتش نحب vraiment les voyages، كنت دائما نخدم. كنت هذاك وين سويتشيت من ال full time job، وليت نخدم freelancer، تما كنت نخدم كاع الوقت، ما كانش عندي الوقت باش نخدم في les voyages. Après جاتني واحد l'occasion spéciale اللي نسافر ونروح نخدم en même temps. رحت خدمت في جزيره بالي pendant 15 jours، كانت هذه في 2018. العفسه spéciale في هذا ال voyage c'est que سافرت لاول مره في حياتي، تما خرجت من الجزائر، رحت لبلاصه واحده اخرى اللي 2000 كيلومتر وديكوفريت un monde واحد اخر كامل، ديكوفريت une culture جديده، ديكوفريت بلاد جديده، ديكوفريت ناس جدد، ومخي تفتح على un monde واحد اخر كامل. قعدت بزاف مخلوع نهار اللي فواياجيت la première fois، وكي جيت قاعد نخمم غير باش نعاود voyager، j'étais sous le charme تاع ال voyage هذاك. Après نهار اللي رجعت للجزائر درت une décision، لازم نبدا نخدم اكثر ك freelancer ونفواياجي en même temps. C'était 2018 قريب 2019. العفسه اللي في الجزائر challenging هي انه كي تخدم شهر شهريتك ماش طالعه بزاف، وكي تخدم freelancer ما عندكش les clients بزاف، ما عندكش الضمان على الخلاص، قادر ما يخلصوكش، قادر ال projet تانولا، قادر ما تكونش كاينه خدمه. كاين بزاف les facteurs اللي يخلوك تعيش في ال risque. وهذيك ال période عندها 5 سنين دوكا، وهذاك من تخرجت من الجامعه ما كنتش vraiment خايف، شغل j'ai pris هذاك le risque وكنت ندبر هكا des clients، naviguer des clients في Alger beaucoup plus، تخدم الحانوت، restaurant، ماركه تاع حوايج، ماركه تاع cosmétique، des business هكا صغار، نخدم لهم les vidéos، نخدم لهم les photos ويخلصوك. كاين bon bien sûr كاين des clients اللي ما خلصونيش، كاين des clients اللي كانوا bien، لحد الان مازال عندي علاقه معاهم bien. الحاجه اللي خلتني نجيب les clients، خلتني دائما نخدم ودائما كاين مدخول وكاين كلش، c'est que كنت دائما professionnel مع الناس ودائما كنت منظم في خدمتي وريسبكتي l'engagement تاعي معاهم. والحاجه la plus importante c'est que كنت نخدم les vidéos de façon créative. وباش كنت ندير هاد العفسه c'est que كنت نشوف les vidéos بزاف في اليوتيوب، نشوف les films بزاف، نشوف les vidéos في ال social media، donc دائما كنت نغذي ال visuel تاعي باش نكون créatif ونتعلم skills جدد، نتعلم des techniques جدد كل خطره. واش كنت ندير؟ راك بنادم ميت شريك، مازال retour الرياض. مور ال voyage تاعي الاول ولا لي السفر هوايه كبيره جدا، ووليت نحب نسافر بزاف ونخرج من الولايه اللي كنت عايش فيها. وليت نخرج من الشرق للغرب ونهبط حتى الجنوب للصحراء، وبشويه بشويه وليت نسافر للبلدان المجاوره. بديت نمشي par exemple من تونس حتى لمصر، حتى وين جا نهار اللي مشيت لتركيا، وين كان عندي aventure بزاف شابه، ماشي غير في اسطنبول، مشيت في اماكن داخليه في تركيا كيما كابادوكيا، حتى وين جا النهار اللي مشيت لل destination اللي ما كانتش في بالي كامل حنروح لها، اللي هي دولة البيرو اللي جاية في امريكا الجنوبية. وكانت l'aventure بزاف intéressante parce que مشيت لدولة اللي جاية بعيدة بزاف وفيها ثقافة واحدة أخرى كامل، و en plus de ça قعدت شهر في هذه البلاد وحدي. سبحان الله. مور كامل هذه voyages اللي درتهم في 2019 جا ال voyage اللي غير لي حياتي كامل. عاودت مشيت لجزيرة بالي في 2020 وحصلنا تماك تقريبا 9 اشهر. هذا ال voyage دار لي تغيير كبير في حياتي ودار لي reality check. تعلمت بزاف صوالح كي كنا حاصلين، كبر فيا un sens de responsabilité اكثر، وتماك ولات عندي une vision واحده اخرى كامل على كيفاش راني حاب نبني حياتي وناخذ des décisions اللي يكونوا plus matures. Je vais dédier حياتي للخدمه for a while، ماشي حنفواياجي بزاف، حنخدم beaucoup plus. Juste مور ما دخلت في la fin تاع 2020 بديت نستعمل ال knowledge تاعي تاع قرايتي، parce que قريت انا marketing، بديت نابليمونتي في خدمتي. Donc درت une stratégie تاع خدمه، هذا استراتيجي تاع خدمه هي اللي جابت لي des clients كبار، وليت ما نخدمش les budgets صغار، les clients صغار، زعما restaurant صغير ولا زعما نخدم small brand هكا نخدمها. فيزيت حاجه كبيره و budget كبير اكثر. في عوض نخدم 10 les clients في الشهر وليت نخدم زوج يكوفريو لي نفس واش كنت ندخل في الشهر ولا اكثر. Parmi les meilleurs clients خدمت معاهم في 2020 و 2021 كانوا سامسونج، سكيتشرز، جاردن سيتي، فينوس. كنت مفيزي هاد les clients، كانت l'expérience تاعي معاهم بزاف بزاف مليحه وزادوا بوشاو ال portfolio تاعي بزاف. À certain moment مور ما خدمت هاد les projets كامل حسيت روحي اني ستاغني بزاف وكان لازم نزيد نطلع ال niveau اكثر، parce que ما حسيتش روحي راني راضي بنفسي واش كنت نخدم في الجزائر. بديت نحوس على destination اللي تساعدني باش نعيش، نخدم، نفواياجي en même temps. خممت في بزاف les destinations، خممت نعاود نروح لجزيره بالي نعيش فيها، نخدم content، نخدم فيديوهات للناس، mais على بالي بلي المدخول تاعها ماهوش vraiment مليح وماش راح تضمن لي معيشه مليحه، و même remote job زعما تخدم video editing online ما راهيش vraiment فيها مدخول مليح. Donc قاعد نحوس على les destinations مليح كامل اللي يساعدوني. حوست على les destinations في l'Europe، في الامريكان، في كندا. صعيبه باش تجيب الكوارت تاعهم، صعيبه باش تجيب فيزا تاعهم، و même كي تجيب زعما في l'Europe par exemple يديمونديو لك ديبلوم في ال domaine هذا، يديموندي لك ديبلوم في la vidéographie، في la photographie، وحنا la plupart في الجزائر ما عندناش ديبلوم تاع هذا الشيء، عندنا ديبلوم تاع الجامعه برك. قاعد نحوس على الوجهه اللي تعطيني l'opportunité باش نخدم وباش نفواياجي. كاين بزاف ناس نعرفهم سقساوني على، قالوا لي علاش خيرت دبي وما خيرتش localisation واحدة اخرى. La réponse à cette question, elle est simple, parce que دبي سهلة باش تروح لها، تدفع فيزا وتروح تحوس على خدمه، bien sûr تدي معاك savings وباش ما طيحش en panne ولا، و dès que تلقى خدمة تبدا تخدم، يديروا résidence و ça y est. Donc ماهيش حاجة صعيبة بزاف par rapport l'Europe ولا par rapport كندا ولا par rapport امريكا ولا اللي هي. Donc انا واش درت؟ بديت نابلاي في الخدمات، ابلايت، كنت نبعث 70 80 ايميل في النهار في agencies، في شركات تاع production وكاع اللي يخدموا في ال domaine تاعي في دبي. كانوا يرفوزيوني، كان نبعث 70 يريبوندي لي 10، refus, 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 even if I had a good portfolio. بصح كانوا يقولوا لي soit overqualified، soit مامش intéressé، soit ما عجبهمش ال profil تاعي ولا اللي هي. Until one point كنت مابلاي في واحد الشركة اسمها بوخاش Brothers، وردوا لي الخبر rapidement وفوت معاهم l'interview، طلعت immédiatement. شغل شريت، سمحوا لي la voix تاعي شوية عيانه parce que انا مريض. Donc رفدت قشي وديماريت لدبي. So far so good، الحمد لله، الحمد لله. دوكا نزيدو نديكوفري واش كاين كاع في البلاصة هذيا ونخملو دوزانا ونبداو ماشي حياة جديده، mais نبداو page جديدة ان شاء الله. لحقت بالجمعه، السبت، الحد صبحت خدام. من تماك بدات la pression، بديت نخدم sans arrêt H24. I had to prove myself to the company باللي انا I'm a good videographer, I'm a good photographer. So وبشويه بشوية مع الوقت I got to know the people اللي يخدموا معايا and I got to know more people outside، وخلقت واحد ال network مع عباد بزاف bien. خلال هاد l'expérience تاعي في الخدمه، non seulement زدت ديفلوبيت في خدمتي و skills تاعي، جربت des projets جدد مع des clients كبار في داخل الشركه. Par exemple خدمنا projet مع مازيراتي ولا مع نايك ولا بزاف براندات اللي خدمنا معاهم. الحاجة اللي استفدت منها وهي اللي كنت نحوس عليها، c'est que نديفلوبي my social skills, I be more human، لانه من قبل كنت شغل بزاف technicien في راسي وكنت بزاف ما يحبش يسوسياليزي مع الناس. I put that goal in my life والحمد لله it was really good. C'est vrai que كاين بزاف صعوبات، منهم تكون بعيد على la famille تاعك، وهذه déjà هذه راهي سبه كبيرة وحدها، vu que حنا comme des Algériens تربينا في un environnement spécifique. تشوف الناس اللي جات من environnement واحد اخر عندها عقلية واحدة اخرى، تشوفهم باللي عندهم انا نحكي personnellement على l'expérience تاعي، لقيت باللي بزاف ناس من nationalité واحدة اخرى تلقاهم دائما créatifs بزاف زيادة علينا. Et c'est normal parce que حنا في la culture تاعنا كي يقول لك واحد كي تكون صغير يقول لك واحد قرا كتاب، ما تقراش، تحب تشوف تلفزيون، تحب تلعب. Et c'est normal، ماهيش حاجة زعما I blame myself for it ولا، mais c'est des habitudes يخلوك تكون انسان créatif ويخلوك تافونسي في حياتك. عرفت، اللي خلاتني نتعلم اكثر ونكون créatif اكثر، c'est que العباد اللي تلاقيت بهم ناس ما شاء الله يخدموا bien, un talent remarquable، عندهم créativité كبيرة بزاف. وليت واش ندير؟ وليت نابسوربي بزاف les informations من عندهم، وليت نابسوربي بزاف la créativité تاعهم، وليت نابسوربي بزاف صوالح، شوية منا، شوية منا، شوية منا، شوية منا، ولات عندي une référence في راسي تاع باش نكون créatif. على بالي بلي شبعتكم مقروط، انا قلت بغير العفايس ال positifs، العفايس ال forts في ال décision هذه اللي خديتها، mais ça veut pas dire que تحبس التم. كاين بزاف صوالح négatives كانوا يصراو لي، وكاين بزاف صوالح négatives كنت عايشهم كل يوم. ما par exemple كنت نخدم 12 ساعة في النهار، 14 ساعة في النهار كل يوم. عندك في ال week-end، ماشي من داك، most of the time في ال week-end كنت نخدم، نخرج على 4 تاع الصباح، 5 تاع الصباح، 6 نكون في البيرو، نخرج في الليل 11 تاع الليل، 12 تاع الليل. ما نرقدش بزاف، نرقد ساعة حتى 3 سوايع في النهار، ماشي في النهار، في الليل، ça dépend كيفاش كنت نرقد. نرقد في المترو، نرقد في ال couch، نرقد في البيرو، نرقد وين جات. شغل ما كانش عندي وقت spécial كنت نريح فيه. ما كنتش ناكل bien، لحقت حتى 100 كيلو، كان وجهي هكا مكور. رانا راح نصورو دوكا وانا عيان، عيان بزاف واني عزان، كاع الصفات اللي فيهم شوية négativité نحس بهم دوكا. Mais bon، رانا راح دوكا نخدمو ومن بعد ساهل. يعني على كل حال موراها نزيدو نخدمو اكثر. وانا عيان بزاف، عييت بزاف، parce que شغل لهنا في دبي الناس شغل ما تحبسش non-stop، غير الخدمة، تخدم sans arrêt، ما تحبسش، تطلع تهبط، ما تريحش. Week-end كيف كيف، تبقى تخمم فواش راح تخدم et cetera et cetera. شغل ما عندكش هذاك ال momentum تاع ال repos شوية، تسمى تخدم، تصلي، تاكل، ترقد à peu près. وشغل ما كنتش نعرف نجيري ال financials تاعي pour la simple et bonne raison que كي تلحق لدبي c'est une société تاع consommateurs، ما تخليكش تخبي دراهم. Le système راه structuré باش تصرف دراهم بزاف. Donc انا جاي من بلاد اللي نكونسومي فيها بزاف، جاتني بزاف سهلة باش نكونسومي اكثر هنايا، جاتني صعيبة باش نخبي دراهم كل شهر، جاتني صعيبة باش نخبي دراهم باش نكري دار appartement هكا وحدي، جاتني صعيبة باش ندير بزاف صوالح. Donc كان لازم نلقى حل لروحي. المشكل ما كانش في الشركة اللي كنت نخدم فيها، I was surrounded with good people, c'est juste que it was too much، كانت بزاف la pression عليا. لحقت لواحد ال niveau تاع عندي good network، عندي financial stability، باللي نقدر نتكل على روحي ونخدم وحدي as a freelancer again. La décision اللي خديتها هذاك الوقت، c'est que كان لازم نديميسيوني من خدمتي ونتكل على ربي. رفدت قشي وعاودت وليت نسافر. الحمد لله، الحاجه المليحه اللي الناس بزاف ما على بالهمش بها, c'est que نهار اللي تكون عندك résidence تاع الامارات تقدر تخرج بزاف بلدان بلا فيزا ولا دير electronic visa كي تلحق. Par exemple اذربيجان، جورجيا، ارمينيا، مالديف، تقدر تروح لهم visa électronique ولا تقدر كي تلحق دير فيزا تاعك. كي démissionnيت خرجت لي une opportunité جديده اللي هي نشد des émissions في سناب شات، سناب شات شو. كنت نخدم هاد les émissions وكنت شويه في ال risque parce que ما كنتش ضامن باللي est-ce que سناب شات حيخلصونا. شغل كانت تبان لي scam شويه، بصح I took leap of faith في هذا ال projet وكنت خايف ما يخلصونيش. Vu que دخل الصيف هذاك الوقت décidيت نشري ticket لبالي مره اخرى، و en même temps بانت لي واحد l'affaire اللي لقيت billet الاذربيجان ب 25 اورو. Planifiيت كاع schedule تاعي ورفدت قشي ورحت. كي لحقت الاذربيجان، بلاد بزاف شابه، عجبتني بزاف. باكو جايه كي شغل l'Europe وزيد فيها la nature، زيد فيها البرد، ما كاش سخانه تاع دبي، ما كاش سخانه تاع الجزائر. ال climat تاعها بزاف شباب، الماكله بزاف بنينه، فيها الماكله كيما تاع الترك بصح خير je crois. I've been to Turkey as well، بصح شغل ماشي كيما اذربيجان. اذربيجان's food tasted way better. درت road trip، مشيت لبلايص واحد اخرين. It was a really really great adventure. رجعت لدبي الصباح، هذيك العشيه démarrيت لاندونيسيا. في اندونيسيا حطيت ال goals تاعي to take care of myself، نتهلا في ال mental health تاعي، نتهلا في ال physical health تاعي. مشيان parce que تقريبا 100 كيلو، كنت مكور بزاف. Vraiment vraiment كانت عندي خدمه كبيره بزاف لازم نديرها. It was a process بزاف صعيب، mais الحمد لله شغل في شهرين I did a lot of work on myself. Résultat كان باين في ال physique، c'est que شينت ب 12 كيلو في شهرين. Mentally I was doing better. Create habits بزاف شابين، كنت نصبح بكري، نروح ندير sport، نجي ناكل ماكله healthy، نقرا كتاب، نخدم، نخرج، I discover, I learn a new skill. كي رجعت لدبي I felt that Dubai is my home، parce que علاش قعدت 3 شهور وانا بعيد على دبي، كي رجعت حسيتها like home. كنت vraiment متوحش دبي، بلاصه بزاف sécurisée، كلش disponible قدامك وماشي صعيبه. مور ما رجعت directement عاودت وليت نخدم بصح as freelancer again، اللي فيها ال ups and downs مشنو، mais الحمد لله شغل as freelancer في دبي عندك la saison من سبتمبر حتى الافريل تخدم بها، يعني يجوك les clients mais دبانه سامحوني، parfois من افريل حتى سبتمبر ما كان حتى client، donc vraiment صعيبه. لازم الواحد يكون ضامن شويه المعيشه تاعو، يضمن الكرا تاعو، يضمن المعيشه تاعو، يضمن ماكلته، يضمن بزاف صوالح في حياته، يعاون روحه، يعاون دارهم، donc لازم الواحد دائما يكون careful. It's step، شغل الواحد ما يقدرش دائما يقعد freelancer. لازم ال freelancer كي يكبر يكبر soit يولي une entreprise، soit يعاود يولي full time job، parce que c'est un choix اللي تخيرو. ما تقدرش تقعد تخدم freelancer حياتك كامله. شغل t'imagines انت راك انسان كبير 40 سنه وتخدم freelancer، it's not really good. Either become founder تاع الشركه تاعك ولا تخدم gérant في شركه كبيره ولا تخدم full time job un employé. المهم يعني you can't see yourself تخدم freelancer حياتك كامل. Enfin, this is my opinion, I don't know about other people. العفسه مليحه في freelance يكون راك تمشي باسمك والناس كي يشكروا خدمتك، يعني ت boost your confidence في واحد المستوى. هذا العام تاع 2023 كان معمر ب challenges، surtout مور ما تزوجت. ما كنتش عارف باللي حياتي حتتغير بهاد la façon كامل، ما كنتش نستنى في روحي حنتزوج في هذا الوقت ولا في هذا l'âge. Mais شنو ال conclusion تاعي؟ C'est que نهار اللي تكون واجد financièrement, mentalement, bien sûr تكون مع la bonne personne، ما يهمش شحال يكون في عمرك، تكون في عمرك 25 سنه ولا 30 سنه ولا 60 سنه ولا 20 سنه، المهم تكون مكلف بهاد les aspects كامل. It's challenging بصح I enjoy the process. نهار اللي الواحد يلقى la bonne personne في حياته ما عنده ما يخاف، parce que هذيك la personne راح تدعمه في حياته كامل باش ياخذ كاع les décisions، و même كي يكونوا des décisions اللي فيهم ال risque راح توقف معاه la personne هذيك في حياته هكا باش ي avancer في زوج كيف كيف. راني فرحان بزاف باش راني ندير في حياتي دوكا. هذا العام ثاني سافرت، بصح شنو السفر تاعي كان mostly خدمه. علاش راني نحكي لكم هاد l'histoire كامل تاع 3 سنين؟ ما كنتش ن partager والو من 2020 في اليوتيوب، même في انستغرام كنت ن poster ون disparaît، ن poster ون disparaît، ن poster ون disparaît، parce que كان عندي مشكل اللي هو ما كنتش عارف واش كنت حاب ندير في حياتي، ما كنتش vraiment décidé على واش كنت ندير في حياتي. كانوا كاينين بزاف challenges mentally و physically وبزاف صوالح كنت حاصل فيهم. بصح دوكا I feel دوكا راني حاس روحي راني واجد باش نقدر نعاود ن créer contenu. علاش؟ باش ن partager معكم l'expérience تاعي و to inspire people و inspirer الناس باش يسقموا حياتهم شويه، يعني لو كان شويه، mais المهم يسقموا حياتهم. I would be happy نسمع بلي I inspired هكا يا لو كان بنادم واحد باش décida ياخذ décision صغيره اللي قادره تعاونو في حياته plus tard. والعفسه c'est que في هذا ال moment اللي ندير في هذا la vidéo، كان ما خديتش هاد les décisions صعاب عليا انايا ما رانيش ندير في هاد la vidéo دوكا. الحمد لله. الحمد لله، الواحد يحمد ربي قبل كل شيء، يحمد على النعم تاعو ويحمد على الطريق اللي حطو فيها وعلى ال challenges اللي حطهم له. وان شاء الله نتمنى لكل واحد راه حاب يدير un changement في حياته، ولا هكا تكون sparkle صغيره في مخه يحب يدير changement في حياته، يقدر يديرها ويروح step by step and voilà. ما كاش كيما يقول لك Rome wasn't built in a day، يعني الحضاره تاع الروم ما تبناش في نهار واحد، it's a process و voilà. تهلاو في روحكم بزاف و نتلاقاو كاش نهار ان شاء الله.